تعودنا على جرح الزمان وقصة النكبات، وصار الحزن عنوان البيوت اللي ندونها على خد الليال المظلمة. كم ننثر العبرات وكم تنيد تنبى الصدر يا مشكاي ساجنا، جد المحتار مثلي تضايق ازعج الونات، اسج الرجل والعين الشقيه هلك منها، اسلي خاطر مجروح بالروحه وبالجيات، وحياتي لو تطول ايامها ماني بضامنها. تعودنا على جرح الزمان قصة النكبات، وصار الحزن عنوان البيوت اللي ندونها على خد الليالي المظلمة. كم ننثر العبرات وكم